القمة اللي عملناها اليوم بنقابة المهندسين بالمشاركة مع وزارة الصناعة وبرعاية رئيس مجلس الوزراء وبمعاونة World Elite Solution وفرع الثالث في نقابة المهندسين ولجنة المهندسات في نقابة المهندسين، هي انطلاقة جديدة في هذا الوضع الصعب الذي يمر به لبنان، وهي تدل على أن لا يزال هناك طاقات كبيرة في لبنان، طاقات علمية وتقنية وتكنولوجية، طاقات كبرى لحل كل المشاكل المتعلقة بالطاقة والمتعلقة بالمياه والمتعلقة بالكهرباء والمتعلقة بالتنمية المستدامة، وهذا شيء أساسي لأن هذا هو المستقبل. المستقبل هو للتنمية المستدامة في العالم ككل، ونحن في النقابة بطليعة هذا العمل وبطليعة هذا النشاط. أتمنى أن يكون هذا المؤتمر العلمي باكورة مؤتمرات أخرى، وبشكل أساسي ليس مؤتمرات ولكن مشاريع تنفذ على الأرض. ونحن ندعو المسؤولين السياسيين، ندعو المسؤولين في كل الوزارات على أن يأخذوا كل المعلومات وكل الطاقات الموجودة في النقابة ويستفيدوا منها، ونحن بتصرف الجميع لتقديم كل طاقات المهندسين اللبنانيين الذين بنوا العالم وبنوا المنطقة وبنوا لبنان. نحن نضع هذه الطاقات جميعا بخدمة الوطن وبخدمة الشعب اللبناني، وأتمنى على السياسيين أن يأخذوا هذا العرض على محمل الجد، وفعلا أن يشركوا النقابة في القرارات والمشاريع التي ستقام. وشكرا. I hope we will be coming up with new recommendation for the sector of energy in Lebanon. Perhaps open up the debate given all the international obligations to reduce CO2 emissions, climate change, and the bottom line to improve the energy sector in Lebanon. There are many panels on how the strategies for cooperation, for technology, smart mobility, and so on. But as president of the Women Engineers Committee, I'd just like to highlight our second panel on strategies for sustainability. Basically, we'll be talking about sustainable cities and how could Beirut have mitigated the explosion effect were it a sustainable city or resilient city. We'll be talking also about all the criteria related to green buildings in Lebanon, energy conservation, water conservation, and we've got many of our speakers from Dar al-Handasa, which are they are experts, women experts, specialize in construction, building, and sustainability. I hope this conference or event not just open up the debate on the energy challenge in Lebanon, but also put some guidelines for future recommendation how to improve this sector. نحن كنا عم نحاول نضوي على الهيريتج، على الثقافة، على الايدنتيتي تبع الانسان تبع لبنان وتبع بيروت بالذات، انه نحن لما بنرجع بنعمل اعاده اعمار ولما بنرجع بنبني عن جديد، كثير مهم انه نحن نحافظ على تراثنا ونحافظ على الايدنتيتي تبعنا. هي ما بتعني انه اذا تحافظ على الايدنتيتي انك ما فيك تبني جديد، لا، انت فيك تبني جديد وفيك تبني صح. احنا بمداخلتي انا كنت عم حاول اوصل بين الايدنتيتي وبين اعاده البناء وبين بينج سستينبل مستدام وبين البناء الاخضر اللي هو كله بيتوافق مع بعضه. انت لما
بتحترم الاركيتكتشر وبتحترم البيئة اللي انت عم تصنع فيها البناية الجديدة، او انت عم تعمل فيها ديزاين، او عم تعمل اي مداخلة جديدة، انت بتحترم المركز اللي انت فيه، يعني بتحترم الحضارة اللي انت موجود فيها وحضارة الشعوب، ساعتها انت بتكون عم بتعمل عم بتخلي الاندماج، عم بتخلي الهوية صحيحة، وبنفس الوقت انت عم بتروح على تجديد، ولكن تجديد بطريقة صحيحة، بطريقة تحترم البيئة وطريقة تحترم التطور بنفس الوقت. It was about health and well-being in buildings and communities. It was very successful with having so many speakers that are well achieved. We spoke on many sustainable strategies and we accompanied it with health and well-being strategies for a sustainable future that can also mitigate climate change. The Energy Summit this year was really successful in Lebanon, Beirut, and I'm really glad to be part of it. Thank you so much. Energy Strategy Summit, it was an event that was very challenging for us to organize due to external circumstances. We started the preparation for the event before 4th of August, so everything after was more complicated with the resignation and everything, but we're happy that we're here and we managed to have a very good audience, and we hope to see you next year at the Energy Strategy Summit 2021. انعقاد الانرجي ستراتيجي سمت ببيروت شغله مهمه بهالوقت. it provides a platform حتى لتبادل الافكار خاصه بالانوفيشن والنيو تكنولوجيز. واليوم بهالوقت الانرجي او خاصه الرينيوبل انرجي والسمارت جريدز is a very important aspect. البانل تبعولنا بالاخص كان عن هالتكنولوجيز، عن الديجيتاليزيشن اند ذا سمارت تكنولوجيز، من البلوك تشين، من السايبر سيكيورتي بلس اذر انوفيشنز. كان في ديسكشنز على الابجريدنج اوف اور نتورك، اور ترانسميشن نتورك. وهيدا الكونكلوجن كان انه مهم كثير اذا رح، بما انه احنا النتورك او الانفراستراكشر الطاقه عنا متهالكه، يمكن هيدي فرصه انه اذا رح ينعمل تجديد او رح يكون في دعم لهالبلد، انه تنبنى الانفراستراكشر على اسس جديده بتطلع لقدام، مش نستعمل نعيد بناء الانفراستراكشر القديمه على ذات الاسس القديمه. وكمان في كان توصيه انه بتشجيع الشراكه بين القطاع الخاص والعام بقصص انتاج وتوزيع الكهرباء وخاصة بالطاقة المتجددة. This energy strategy summit in Beirut was a great platform to exchange expertise between the different players in the energy field, as well as to talk about the new trends in the future of shaping the energy strategy for the world. It was a great opportunity to meet likewise experts and to tackle very strategic issues in the power sector level. It was a pleasure to attend this event.